والتفرقيعه ديال اليوم اخوتي، ديال الورقة اخوتي اللي تحطات ال ODD 4، ال groupe الثاني دولة الشعب ديال اللي كيتفاعلوا هما كاملين هنايا، ديال اللي كيتفاعلوا كاملين حطيتهم هنا. حاليا 15 واحد اللي دخلتو في هذا ال groupe. انا خوتي كلشي حداكم خوتي، شي حاجة ديال الاواخر 4.50 اخوتي. بصحة الدراري اللي كيتشوفوا فيا، بصحتكم. انا خوتي كالياري، الدراري ال VIP تا هما، بصحة الدراري. الحمد لله اولاد الناس مجموعين معايا في ال groupe، ما كاينش شي ولاد الحرام ولا شي حاجه، اولاد الناس هما اللي معايا في ال groupe هنايا. المهم راه كاين بزاف حلقات ديك كتولي، لكن هذيك ديال الاخرى مشات حتى الاخر، حيدوا لهم واحد الكون في الفار. بالنسبة لولاد الشعب التفاعل ناقص بزاف، ومع ذلك كنحط لهم ماتشات كنقول لهم لعبوا، كلشي خصني يربح، كلشي يدبر على راسو. هاد الماتش هذا حطيته لهم 3.5، هو طلع، قلت لهم يقدر يتزاد بيت. ها المهم هو طلع الاونو final، عطيتو للدراري باقي يلاه يلعبوا نص ساعة. بصح الدراري اللي لعبوا هاد الماتش plus ماتش كامل باير ليفركوزن، هو حطيت هو plus ديال الباير ليفركوزن، حطيت لهم 3.5 ديال الفي ديال كريستيان بالاس، ها طلع حتى هو والحمد لله. البي هو طلع حتى هو، البيت هو 100% هي طلعات. بزاف اخوتي هاد الماتشات اللي كنحطهم ولاد الشعب فابور، كلشي خصني يربح. وبنادم اخوتي بنادم قلبو خايب، بنادم ما خدر مع الخير والو. غنحيدو من هادي بلاتي اصاحبي، شي وحده اللي خاوية، هادي هي اللي خاوية اللي غادي نلعبو فيها ان شاء الله. نحطكم ماتشات ديالكم الغدا ان شاء الله، ربي كلشي يتفاعل، وكل ما تفاعلتوا كل ما الجديد غادي يوصل لكم دائما. هذا الماتش ديال بوليفار، الماتش هذا قاصح شوية، لكن احتمال الماتش كامل يطلع plus ماتش كامل، ولكن انا نعطيكم ماتشات اللي غدا اللي تقدروا توصلوهم غدا ان شاء الله يا ربي. كاوازاكي مع هيونديا، هاد الماتش اخوتي راه كاس اسيا، باش ما يغلطش بنادم، راه ما لاعبينش الدوري ولا شي حاجة، لاعبين كاس اسيا ال Champions League ديالهم. بحال دابا لعب البارسا والمدريد، هادو فراقي بجوج بيهم ال top، البي هادو فراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم، هادو البي فراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم. بالنسبة للدراري صغار ما عنديش خبره عليهم وما عرفش اللعب ديالهم كي داير، ولكن كيماركيو اخوتي على بعضياتهم بزاف. هاد الماتش تلعبوه plus ماتش كامل، قلبوا على الساهل اخوتي، plus ماتش كامل ديال انتر ناسيونال مع انتر ميلان مع ريال سوسيداد. لينس اخوتي والسيفيا، هاد الماتش تلعبوه البي فرق بجوج ماركيو على بعضياتهم، هادو ديال الدراري صغار باش بنادم ما يغلطش. هاد الماتش هذا ديال الهنود بلا ما ندخل نشوفو هاد الماتش هذا، حيت عارفهم كيباكيو على بعضياتهم، يقدر يطلع حتى plus 4، ولكن حنا خوتي نلعبو هنا ال plus عادية بارك علينا. تنعرف هاد الفراقي بجوج كيضربوا البيوت على بعضياتهم. بقى شي بنادم يصوني اخوتي، الله يرحم الوالدين، انا ديك الساعة نصوني على بنادم، الساعة اللي كندير الفيديو مبقاش يصوني بنادم. الماتشات اللي كاينه غدا نمشيو مباشرة لل Champions League. شحال من واحد كيفكر في الماتش ديال الارسنال، كيقول صافي الارسنال راه تصوفات، وال PSV حتى هي راه خصها تعادل حتى هي وتاهل. هاد الماتش هذا احتمال كبير اخوتي يسالي بي تعادل هاد الماتش هذا، ولكن باش ما يغركمش اللعب لعبوا اخوتي البي ولا لعبوا ال plus match، المهم لعبوا بي حسن هاد الماتش هذا، تقدر تكون شي حمراء غدا في الارسنال. المهم انا الماتش اللي نقول لكم fixe لعبوه، الماتش اللي تسمعوا مني fixe 100% لعبوه. وغدا راه كاين شي حاجة الهربه اواخر غدا اخوتي، راه كاين شي حاجة اللي بزاف غدا، راه كاين الربح 100% مضمون، راه ماشي كنشدو كنهضرو كنطبقو داكشي. اخوتي بنفيكا مع سالزبورغ، هاد الماتش هذا البي فراقي بجوج يباركيو على بعضياتهم، نفس ال niveau نفس ال rythme. ال B فراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم. الانتر و السوسيداد، هاد الماتش هذا قاصح شوية ولاعبين وسط الانتر لعبوا مع بعضياتهم سالاو بالتعادل، لكن هاد الماتش هذا انتر تقدر تجيبهم. هاد الماتش هذا لعبوه اخوتي ال plus match كامل، حيت الريال سوسيداد اخوتي راه المرتبة ديالها بجوج بهم تاهلوا، يعني هذا يقاتلوا مع بعضياتهم غدا وصافي. اكس فين ال B الفراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم، حيت غدا يقاصروا هادو مع بعضياتهم. ها كيلعبوا دابا على الترتيب شكون يطلع الاول والثاني. هاد الماتش هذا ما تضيعوش، as finale زيدوا معاه شي ماتش اخر وسيروا لعبوا. هاد 1,000,000,000% هذا نابولي ما تخسرش غدا. نابولي عندها ماتش قاصح بزاف وعندها ماتش اللي ما خصهاش تضيعو، وهاد الماتش اللي خاف منه يلعبوا plus match كامل، حيت هاد الماتشات بجوج بهم غيكون فيهم الشبكة مرة مثقوبه، غيتماركو 4 البيوت في هاد الماتش هذا. والنابولي ما غاديش تخسر غدا، نابولي ما غاديش تخسر غدا. ما غاديش نقص من براغا، براغا حتى هي فرقه اللي مزيانه، ولكن نابولي حسن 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 بزاف من براغا، يعني نابولي ما غاديش تخسر غدا. ونابولي الا خسرت غدا جابتها في راسها، ايوا لو وقع شي معجزه ديال شي تعادل. اما نابولي ما تخسرش غدا، من المستحيل نابولي تخسر غدا. الماتش اللي كيجمع ما بين غالاتا سراي وكوبنهاغن، match plus match كامل. والله يسهل للدراري كاملين اخوتي. والمدريد اخوتي لا داعي نهضروا على مدريد، مدريد تقدر تخسر غدا ولا التعادل ولا، حيت ما كيهمهاش الربح كاع، صافي تصوفات هي الاولى. الله يسهل الدراري كاملين.